بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنا كي رحت عند la frangine الحاسي مسعود، واش لقيتها مبريباريت لنا في ال congélateur. دارت الفلفل وفلفل حار قلاتهم لنا، هذا champignons وهادو les oranges pour les jus bien sûr et citron، وهكذا تانيك les oranges. وحضرت لي هاي ليك بريباريت لي الحشيش والمعدنوس، deux boîtes حشيش والمعدنوس. بريباريت لي aussi le viande hachée et ال poulet haché، les escalopes، les pilons. كيما راكم تشوفوا هاي ليك مع كل حاجة دارت لي الحال راكم تشوفوا فيهم. حط كذلك حضرت لي كيما راكم تشوفوا les côtes، حضرت لي كذلك هاي ليك هذه طوماط مع الثوم خدمتهم في ال hachoir، وهذا الثوم لوحده bien sûr. هكذاك نطيب بيهم. قالت لي عن بالي مع تجي مع هي en tout cas بريباريت لي واش كاين. Voilà، وهذا jus d'orange et abricot، وهادو les fonds de tarte aussi بريباريتهم لي العينه، وبريباريت لي شباح الصفرا، وهادو pour les enfants الحلوه وكامل. قالت لي ما حبيتش نخليهم frigidaire، on sait jamais، خليتهم sur congélateur. Voilà، وهذا citron كيما شفتوني انا نديرو في قناتي. هذه شباح صفرا قالت لي ديريها juste pour premier jour ولا كي تلحقي. Voilà، وهذه كذلك كيما راكم تشوفوا قطعت لي واش اسمه champignons، درته لي في صوص وحضرته لي. قالت لي parce que كنت déjà فاتحه une boîte. Voilà mes sœurs، وكيما راكم تشوفوا واش راهي محضرت لي كذلك. Voilà، في la boîte هذه كاني دايرت لي كانا les barquettes. وهنايا mes sœurs راهي تانيك محضرت لي هنايا هذه الفلفل وكامل والبصل والمعدنوس، ودايره les escalopes مقطعين، قالت لي ديريها للروز. وهاي لي كذلك هذه علبة ديال الدواره راهي بريباريتها مغليتها وكامل، والجلبان كيما راكم تشوفوا. وكذلك راهي حطت لي هنايا كيما راكم تشوفوا الفول، وحطت لي كذلك كيما راكم تشوفوا الحشيش هكذاك des bouquets ديال الحشيش والحميصه mes sœurs. شوفوا كل حاجه حضرتها لي حبايب قلبي. قالت لي هكذاك تجبديه وطيبيه، ما كانلاش نديرونجيك وتخرجي وتقضي وكامل، c'est pas la peine تعبي روحك حبيبتي. راكم تعرفوا مع بريباريت الحلوه كل حاجه mes sœurs ليها و pour ma mère. Voilà حبايب قلبي، كامل هادو هما واش حضرت لي. راه الله يبارك اختي، ربي يحفظها ويحفظ لها النعمه ان شاء الله من الزوال ويزيد لها الخير على الخير يا ربي. وهذا الملوي هي تشري هكذا comme وليدها من داك ما تقدرش تخدم، دير له غير هذا مع المعجون و les hamburgers aussi. والفا تخدم وشنو في la période اللي كانت هاي لي هادو هما اللي قلت لكم عليهم les barquettes و les fonds de tarte. Voilà حبايب قلبي، هذه انا في دارنا في بلعباس. هذا ال vlog اللي حضرت لكم فيه، درت فيه les gâteaux كامل، خدمت بقلاوه انا 4 jours 5 jours باش نقدر نقطعها. Voilà، وهذا le glaçage اللي خدمته parce que انا نخليه يرتاح ساعه باش نبقى نكلاصي به. Voilà، وهذه la pâte اللي راني شكلتها des boules، هاي ليك مع حبايب قلبي. نخدمت la pâte وحده درت بها تشارك ودرت بها aussi الحنيونات. Voilà حبايب قلبي، هذه deuxième pâte اللي قلت لكم درت بها تشارك. Voilà، وهنايا راني نخدم في les gâteaux secs اللي درتهم كيما درت les gâteaux prestige plutôt. Voilà حبايب قلبي، هاي ليك درت la pâte sablée vanille، ودرت aussi la pâte sablée chocolat اللي درت gâteau chocolat et gâteau vanille. Voilà هاي ليك شكلتهم، شوفوا كل حاجه حطيتها. هاي ليك تشارك الحنيونات parce que تشارك لازم تروبوزي، حنيونات تروبوزي، la pâte بقلاوه تروبوزي. وبديت غير juste ب les gâteaux secs comme prestige. Après بريباريت les crèmes اللي درتهم sur frigidaire، راكم تعرفوا هكداك mais مسخانه وكامل. درت كراميل، درت chocolat et درت vanille، كيما كل وحده درت لها ال goût ديالها. Mes sœurs هذه درتها chocolat arôme chocolat. وهادو les décors اللي ديكوريت بيهم الحنيونات et gâteau prestige et غانا. هاوليك هذا المايسترو pour décor. وهادو هما حبايب قلبي المشتريات اللي شريتهم ديال الحلوى. Voilà mes sœurs، شريت هادو حلوة الترك والكاوكاو هذا بالقشرة، خدمت به الكاطو. صابلي. انا نحب ندير له بالقشره هكذا كيجي بنين كي يتحمص يا mes sœurs. هذا اللوز اللي يجي شوية خشين شريته للبقلاوه، وهاي ليك اللوز رقيق كيما راكم تشوفوا، وهاي ليك شريت المارغرين، les caissettes، لانغونزا، السمن، مزهر، les poches jetables. كثرت واش نقول لكم، شريت واحد 30 هكذاك. هذه la semoule moyenne pour المقروط. هاي ليك هذا sucre glacé juste pour ال glaçage، طوفيه كراميل glace farcit بها gâteau caramel et la vanille. وهذا نيسلي اللي درت خدمت به la crème caramel. Et voilà mes sœurs، وهذا اللوز وهذا اللوز aussi، وهذا البندق اللي درت راح نديرهم للبقلاوه comme décor et pour المقروط. Voilà، هاي ليك l'arôme chocolat حبايب قلبي، وهاي ليك هذا nacré doré، blanc et doré pour الحنيونات، وهذيك la feuille d'or pour المقروط. Voilà حبايب قلبي، لانغونزا شريتها noir parce que le thème ديال la frangine درتولها في ال noir et blanc et doré. وهنا هادي في حاسي مسعود خرجت قضيت في ال supérette pour الصامصة، إيه شريت لهم هادي شوكولا دبي. هادو واش كان خاصني قضيتهم mes sœurs. Voilà، كيما حنا la frangine وجدت لنا طعام وقالت لي زيدي، parce que انا ماما عطات لها طعام كي ماما préparit طعام العمرة ديالها، فتلت لها معاها كيما نقولوا من عند هذوك اللي يبركشوا في بالعباس، يقولوا له يفتلوا، حنا نقولوا يبركشوا. Voilà حبايب قلبي، شريت jus limonade، شريت الماء، شريت le raisin de mandelle شريت، وشريت هذا amande pour الصامصة. هاي ليك شريت زوج على 100، شريت 275 mille، 275 mille، 175 et 175. Voilà حبايب قلبي، شريت المايزينا، la farine pour الصامصة parce que ما كانش عندي هادو la farine وكامل، عندها juste ديال ال sachet والميزان ما علاباليش وين حطاتو. صافي شريت، وهاي ليك شريت المارغرين، وشريت كذلك sucre glacé اللي قلت لكم نسكر به sucre التشارك مسكر، parce que انا ما سكرتوش حتى رحت لحاسي مسعود. وهادو les dattes اللي درتهم pour les dattes fourrées، parce que درت les dattes fourrées هكذاك، حنا كي يدخلوا les invités نديروا لهم les dattes. Voilà، وهذا ال raisin اللي كل كيلو راني نقسم فيه و voilà ونيتوايي فيه هكذاك، نيتوايتو كامل من كاش حفصة راكم تعرفوا، وغسلتو très bien وطيبتو هكذاك درتو للطعام. Voilà حبيبات القلب، وهذا le gâteau اللي جبتو معايا ماشي مديكوري، حتى لحقت لحاسي مسعود درت هذا الديكور. Voilà ديال السبحه، وهذا المقروط اللي خدمته راني نطيب ونعسل mes sœurs، اللي نعسلها bien نحيها le temps اللي تكون طيبت le deuxième plat mes sœurs. Et pour الصامصه درتها ب les amandes. هاي ليك هنا بعد ما préparit الصامصه ديالي، après ان شاء الله ندير لكم الوصفة en détail. Voilà حبيبات القلب، درتها ب les amandes اللي جات مفشه وجات بنينه وجات بالطبع. واش نقول لكم، هادو كامل les gâteaux اللي خدمتهم la frangine. Voilà حبيبات القلب، وهادي واش خلات اختي ربي يحفظها، هنا كامل préparat لي كل حاجة، قالت لي كلش تجبد زدتهولي، قالت لي غير تلحقي juste تمسحي حاجة خفيفة وتبلاصي. Voilà حبيبات القلب، هادو اللي قسمناهم pour الحنة الكامل الحباب و la famille. Voilà، وهذا هنا راهي جبدت لي la vaisselle، جبدت لي aussi les services، هادو les tapis pour la rentrée. Voilà، جبدت لي هادو طبسي حشاوات، les soupières pour المرقه ديال الطعام. كل حاجة mes sœurs راهي قدام عينكم وراكم تشوفوها. جبدت له هادي، جبدت لي هادو les coupes ديال les glaces درت فيهم المعجون. Voilà، وهادو les serviettes، les brosses، كامل واش تحتاج كامل دياولها، كل حاجة حطيتها لي كيما قالت لي قدام عينك هكذاك، انتي après décider هادي واش وين ديريها. وهادي انا ما حبيتش، قالت لي ندخل روحي parce que نعرفك تحبي ديري رايك. Voilà، هادو les torchons، وهادو les serviettes، هادو les rideaux، هادو c'est personnalisé parce que la frangine دارت كل حاجة personnalisée. Voilà حبايب قلبي، وهادو les sets de table اللي سربيت بهم la famille اللي جاو، parce que كاين la famille اللي جاو من البعيد راكم تعرفوا، ما درناش juste غير طعام، حنا طعام نديروه. ما l'après-midi ولا في الفطور في الحشا bien sûr. En tout cas كلشي وجدته لي، قالت لي ما حبيتش نتعبك ma chérie. Voilà، وهنايا هذا l'argenterie ديالها كامل واش خلات نديكوري. وكاين اللي زدت انا لي واحد les touches هكذا، كم تعرفوا تمسحي الغبرة، la poussière، الزجاجة، كم تعرفوا. وهي لي كامل les services ديالها، جبدت les services à café، les services à thé، les services à jus، service à table، les décors، كل حاجة mes sœurs، كل حاجة ما شاء الله راهي مبريباريتها، ربي يحفظها ان شاء الله. وهادو les tapis aussi مسكينه، كل حاجة راكم تشوفوا. قالت لي ما حبيتكش تلحقي كي جاية fatiguée وتزيدي تتعبي لعندي. كما راكم تشوفوا les plateaux ما شاء الله، ربي يزيدها خير على خير، الله يبارك، كل شيء بالطبع، كل شيء ما شاء الله. ربي يحفظك حبيبتي، اللي نقولها لك ونعاودها لك، ويزيدك خير على خير، ويحفظ لك الزوج ووليدك ان شاء الله، وان شاء الله تجيب خير. وهادو les tasses pour اللبن، هادو les porte-gâteaux، porte des fruits، et هادو aussi جبدتها لي pour les dattes fourrées، parce que بريزونتيتهم le premier jour، en tout cas ماشي le premier jour، pour كامل les invités اللي يجي mes sœurs il faut نديرولو les dattes مع زمزم et الحليب. Voilà، هذا le deuxième salon، les chaises هادو aussi كوفريتهم، on sait jamais، pour éviter la poussière. Et voilà حوايج détergent. حبيبات القلب، عطيتكم افكار، j'espère نكون فتكم. تهلاو لي في رواحتكم، نحبكم بزاف، تهلاو لي في رواحتكم، سلام.